إنا كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. ما شاء الله. وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر. ما شاء الله. وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر. إن المتقين في جنات ونهر. ما شاء الله. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن ما شاء الله. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. ما شاء الله. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. ما شاء بارك الله. صدق يا شيخ. ما شاء الله ما شاء الله عليك يا شيخ محمد. الله يا وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر. إن المتقين في جنات
الشيخ عبد العابي موسى الشيخ عبد العابي موسى بارك الله ما شاء الله خپل نکیا تازه او تاسو سم یخنی نیولې صدرونه ځان ته کړی دی یو سبحان الله ما شاء الله نشي ویلې او دې څومره چې وایي سبحان الله تاسو نه چې وایي ما شاء الله په شپږ کې دغه پروګرام جوړ کړی اواز کم زیر پور ما شاء الله ورسره اسمان پورې اواز سبحان الله وایي ما شاء الله ډاډ ورکوي ډاډ تفضل الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان الشمس والله